مساء الخير ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم مارش كارير برنامج اللي من خلاله غادي نتعرفوا على اخر مستجدات سوق العمل واللي ممكن نكتشفوا ايضا من خلاله اشنو ممكن نخدم اللي كيتماشى مع الميولات ديالي من مواهب واهتمامات جديده خصوصا المتعلقه بالتكنولوجيا. ما كنكونش بوحدي، مجموعه من الخبراء في ميادين مختلفه غادي يكونوا معنا باش يساعدونا نفهموا بشكل حرفي ومهني هاد الحرف. مارش كارير توجور القدام اي جامي اون اغيير. معكم حموده، هذه الحلقه الرابعه. ما نطولش عليكم، ندوزو لفقرتنا لو ميتي دو لا سيمين. مارش كارير افيك حموده. تو سويت الميتي ديال السيمانه. الحرفه والمهنه ديال هذا الاسبوع كنتو كثار اللي سولوا عليها هي لو ماناجر دارتيست. معنا ومعكم سيد رضا البرادي، ماناجر دارتيست بروفيسيونيل. بزاف ديال النجوم والفنانين المغاربه. مرحبا بك رضا برادي وشكرا على تلبيه الدعوه. اهلا حموده، صافي توجور بليزير نتلاقاو بك ونشوفوك. بارك الله فيك، ميرسي بوكو. رضا، سؤالي لك الاول اللي يولي كيتبادر للذهن ديال بزاف ديال الناس اللي كيسمعوا لو ماناجر دارتيست، كتجمع ما بين ماناجر وارتيست. شكون هو لو ماناجر دارتيست؟ عرفتي السؤال هو في حد ذاته سهل ولكن صعيب بزاف. اكزاكتومون. باش الصعوبه كتكمل في ان الانسان كيفاش غادي يهضر على راسو صعيبه. اكزرسيس صعيب، ولكن غادي نبدا مع حموده. صا في توجور بليزير بارك الله فيك. نناقش معاك ونهضر معاك. قبل ما نبدا او الجواب على السؤال غادي نقول انا دائما كنت من الهواة ديال الراديو بصوت مراكشي. ودوزيام راديو عطاتنا هاد لوكازيون هادي. صافي بليزير رضا، بارك الله فيك. حموده لو ماناجر دارتيست سي كيلكان، هو واحد السيد اللي ولا واحد الشخص اللي كيرافق لي زارتيست ديالهم في لي ديمارش، لي زارتيست في لي ديمارش ديالهم ديال بريسك كل نهار. سي با لو برودكتور، ماشي هو المنتج، هو لو ماناجر. لو ماناجر فيه لو غران فرير، لو بوتي فرير، الصديق، الاب، الاخ، لو كونساي ديال كل نهار حتى ربما في حياتهم الشخصيه، بدون ما يكون متطفل ولا كيفرض راسو على الارتيست. يعني نقدروا نقولوا ان الارتيست هو كيتعلق بكل ما هو كرياسيون، يعني الالهام والكتابه والغناء ولا على حسب لا ديسيبلين ارتستيك اللي خدام عليها. اي لو ماناجر هو اللي كيحاول يوفق ما بين هاد لا ماتيير وعلاقتها بالعالم الخارجي، او نقدروا نقولوا كاع المتدخلين في هذه العمليه الابداعيه. الماناجر هو اللي كيكون صله وصل ما بين الارتيست وهاد الناس. انا تنقول اي ارتيست عنده ماناجر، نعم، عنده لو شون دو مانوفر في الابداع، يعني مساحه الابداع عنده كبيره. نعم. لان كيتفرغ للفن ديالو، الابداع ديالو، بغض النظر على لا ديسيبلين ديالو شنو هي، واش ممثل، واش مغني فكاهي، بغض النظر على لا ديسيبلين ديال الارتيست. كيتفرغ الفن ديالو اكثر ما كيتفرغ المسائل الاداريه والتقنيه، سواء اداريه سواء بروسبكسيون سواء مهم الجانب الشق الغير فني. نعم. ما كيبقاش عند الارتيست. يعني لو ماناجر دارتيست نقدروا نقولوا هو ديك لا بيرسون بروفيسيونيلمون بارلون توجور هي اللي كترافق الفنان في الكوتي اللي غير هو ابداعي. يعني ابداعي كيبقى الارتيست كل ما هو تقني اداري، كومونيكاسيون ديالو، علاقته مع المحيط الخارجي، peut-être مع لي بواط، مع لي برود، مع لا سين، مع لي بارتنير. سي لو ماناجر. اكزاكتومون. وملي كنقولوا ماناجر راه ماشي بالضروره لو ماناجر هو شخص ان بروفيل فيزيك. نعم. نو، ماناجر سي ان ميتيي اللي من موراه peut-être اون ايكيب اللي فيها جوج ديال الناس، يقدر يكون فيها 10 ديال الناس، يقدر يكون فيها 100 ديال الناس. أوكي. مع الاسف حنا في المغرب مازال عندنا الميتي محدود شي شويه بزاف ديال الاسباب، ولكن راه لو ماناجر دارتيست راه حتى هو معاه وموراه في جنبه اون ايكيب اللي كتساعد. سي اون ديليغاسيون دو طاش. ماشي تري امبورطون هذه النقطه هذه، ان الماناجر دارتيست ماشي بالضروره ان سول بيرسون، مي يقدر يكون ناس كثيره ديغيغ هذيك لا بيرسون. فين كتكونوا رضا نتوما لي ماناجر؟ شحال نتوما في المغرب؟ كاين عندنا واحد الحانوت في دار الدباغ كنكونوا جالسين فيه. لا شوف، لو ميتي كله في المغرب مازال ماشي مهيكل 100%. كاين مشروع قانون، ولكن قانون بالضبط ديال وزاره الثقافه. نعم. اللي كيعطي الماناجر الحق في كارت بروفيسيونيل. تري بيان. كيف الفنان عنده كارت ارتيست، الماناجر ولا كاع لي زانترفونون دو ميتي عندهم اون كارت سبيسيال او بحال كارت ماناجر، كارت ارتيست، بحال بزاف ديال عندهم تمثيليه يعني، وعندهم اعتراف من الوزاره الوصيه اللي هي وزاره الثقافه. ولكن العلاقه ديال الماناجر والارتيست سي دو ريزوتاج. تري بيان. انك كتكون في لو ريزو ديالو، هذا كيعرف هذا كيعرف هذا كيعرف هذا صويت زوين، شوف هذاك الدري هكا السيد طلع عليه. انا جو في با د لا بروسبكسيون. تري بيان. كاين بزاف ديال لي بروفيل كنتمنى نخدم معاهم، ما عنديش، ما تعطاتنيش الفرصه، ولا ما طرحوش عليا نفسهم، ولا ما طرحت انا ما مشيتش عندهم. ولكن شحال من واحد كنت كنتمنى نكون كنخدم معاه. ولكن بون غادي نهضر على زهير بهاوي كمثال. مثلا زهير بهاوي كنت كنعرفو في حفلات، تلاقينا في موازين، تلاقينا في بزاف ديال المسائل.
كان واحد الاتصال بيني وبينه رضا خويا محتاجك بغيت نهضر انا وياك حطينا النقط على الحروف كيفاش غادي نخدموها كيفاش غادي نخدموا من بعد كتجي اون ايكيب ديريير اللي هو معاه وانا معاه مع العلم ان زهير باوي كان عنده ان ماناجر تري بيان يعني في البدايات ديالو كان عنده ماناجر كان عنده ان ماناجر اللي هو بدر اخلوف حاليا حتى هو راه كان فنان هو وياه ولكن مني خدا زهير باوي لا لونسي ديالو ولا معاه بدر بحكم الصداقات نعم. بحكم انهم بداو اونصومبل في القرايه وهذه يعني جوستومون غير مساله تقنيه باش الفنان يكون عنده ماناجر ماشي شي حاجه اللي صعيبه يعني يكفي انه تكري هذيك لا رونكونتر يعني سوا واحد كيقلب على الاخر اكزاكتومون ولا كيقلبوا على بعضياتهم ولا بعض المرات كتجي ربما صدفه وكيكونوا دي زافينيتي نورمالمون الماناجر والارتيست راه بحال اللعاب ديال الكره والونترينور ولا اللعاب ديال الكره كيفاش كيتركريتا في اون ايكيب ولا راه هي في حد ذاتها راه زواج فني سي ان مارياج ديال بروفيسيونيل خاص يكون بزاف ديال لي زافينيتي سورتو يفو سميت داكور على واحد لي بوين بيان ديفيني في هاد النقاط ديال لي بوين رضا كاين بزاف ديال الفنانه كنعرفوهم اللي غاديين ومثلا كيقول لك انا يلا بادي باش غنخلص هاد الماناجر كيفاش كيتخلص الماناجر واش عنده كيكون سالير ولا حيت نورمالمون سي انديبوندون سي اون بيرسون اللي كتشوازي هاد لو ميتي وكتخدم على حسابها الخاص هي دو مانيير دو فير تري بيان نعرفوا معفاك باش الدراري يفهموا مزيان باش نديروا الفرق بين لو ميتي ديال الماناجر وديال البرودكتور منتج المنتج مازال ما عندناش في المغرب كاين ولكن بواحد دون مانيير تري تيميد نعم. المنتج او البرودكتور هو اللي كيصرف على الفنان كمشروع فني يعني كيصرف عليه وكيتكفل به كيولي عنده ان سالاري كيخلصوا سواء بالصالير سواء مهم بشي طريقه ديال الاداء ياك وكيتكفل به وكيقول هذا هو الانفستيسمون ديالي وغادي ندخل موراه الفلوس الماناجر لا الماناجر عنده جوج طريقات باش كيخدم سوا اون كوميسيون سور بروجي تري بيان ولا افيك ان سالير فيكس تري بيان اون مونسياليتي ديالي عطيني اخويا قد في الشهر وانا خدام معاك بالنسبه لي هاد لا فورميل الثانيه اسمح لي رضا ديال السالير ماشي كاع الشباب يقدروا يعتمدوا دابا لانه سيرتو الناس يلاه بادي بالنسبه لا كوميسيون يعني كنبدا انا مثلا دابا انا كنغني زوين مثلا وقلت واو كاين رضا البرادي بارمي لي ماناجر ولا اكس ولا يغريك غنمشي نهضروا انا ما عندي حتى ريال ولكن عندي واحد البروجي كنجي عنده نقول له الله يخليك واش ممكن تخدم معايا كيقول لي اوكي هاد لا كوميسيون امتى كتبدا يعني واش تبدا منين كنحصلوا على شي بروجي ولا خصني نعطيك شي حاجه من الاول ولا جامي واش غادي تعطي شي حاجه من الاول لا كوميسيون كتكون من اول بروجي فيه دي زيموليمون فيه خلصه فيه فاكتور فيه كاشي فيه من تما كيبدا يعني الماناجر كي انفيستي في لا بيرسون نورمالمون ملي كتعجبو كيلقى ديك لانفينيتي كيبقى اختيار ابخي ماناجر هو واحد الشخص اللي حتى هو عنده لي بوزوان ديالو خصو هذا ولكن هذا ما كيمنعش بانه الا كان فينانسيرمون كونفورتابل يقدر c'est pas une chance c'est une stratégie c'est pas une chance qui donne لذاك الارتيست بالعكس هذاك استثمار لان عنده منين كيوفر لو بوزوان ديالو فينانسي دونك كيقول هذا سي ان بروفيل اللي غادي يخدم ان شاء الله وكيتيق فيه يعني خصو يكون عنده داك لوي كيشوف فيه اكزاكتومون خصو يكون عنده لو فلير وربما ماشي كينجح في 100% على جميع المستويات ولا جميع الاختيارات ديالو ولكن يفو افوار لو فلير وكتانفيستي كتستثمر في واحد الفنان على اساس انه راه غادي يولي مشروع مربح نعم من بعد خصو يكون هاد لو فلير لو ريسك ساموجين انني نهضر على الفن وعلى الربح لان الفن منزه على الفلوس ولكن مع الاسف هذه هو هذا نقاش ديال الفلوس مع الفن هو نقدروا نقولوا واحد النقاش بزاف هذا الوقت ديال البرنامج كون عطيتينا اون طابل روند اوفيرت ولي ميكرو عطيتينا ضربات السوايع خذ بصح غادي ناخذ الوقت الكافي غير نحاولوا ما امكن نركزوا على المسائل اللي هي تقنيه رجعوا غير لهذيك الكوميسيون ديال الارتيست بلوتو ديال لو ماناجر لا مع الكوميديان لا مع المغني لانه رضا انت كتشتغل نون سولمون مع مغنيين ولكن انت ماناجر دارتيست افيك اس اللي فيها دي كوميديان دي زيموريست هاد لا كوميسيون هادي واش عندها شي ريغل محدده بحال مثلا كنقولوا مثلا السماسري كياخذوا ولا لي نوتار كيشدوا 3% ولا 2% جو دي نابورت كوا زعما غير ا تيتر ديكزامبل واش لي ماناجر لا كوميسيون جينيرالمون اي نيغوسيابل ما عندها ان سوي يعني تقدر تطلع تقدر تهبط على حساب لو بروجي على حساب الارتيست وبالنسبه هنا ماناجر في المغرب ياك il s'improvise producteur exécutif اوكي منتج منفذ بزاف ديال الارتيست اللي تيخدم معاه مثلا
بحكم انه عنده ارتباط به، ولكن ما عندناش دي برودكتور، ولكن حيت الفنان كيصرف من جيبه على المشروع الفني ديالو، ولكن البرودكتور اكزيكوتيف المنتج المنفذ ديالو غالبا كيكون هو الماناجر. يعني الماناجر نو سولمون كيدير الخدمه ديالو ديال الماناجر دارتيست، مي كيدير خدمه اخرى انه كي اكومباني حتى لا جيستيون ديال هذاك لو بتي بودجي ديال لا برود اي تو. مي il est ça c'est toujours سي با بيان، ça se fait avec plaisir. ça se fait avec plaisir. واخا هي سي نورمالمون خصنا الصناعه تطور مزيان باش يكون عندنا ان فري برودكتور. ما كرهناش يكون عندنا دي برودكتور اللي qui finance le projet dans le vrai sens du terme. Ouais. Les producteurs كنلقاو غالبا لي لابيل. اكزاكتومون كاين دي لابيل على الانترناسيونال. حنا في المغرب مازال القضيه تيميتو. غادي نرجعوا لهاد النقطه هذه، ولكن من بعد الفقره ديالنا كنقلب على خدمه. مارش كارير تو سويت كنقلب على خدمه. كنقلب على خدمه، جبت لكم اليوم جوج خدامي يا سلام. ان شارجي دو كومونيكاسيون، مسؤول او مسؤوله التواصل. مول الخدمه هو مجموعه البحث من اجل حمايه الطيور بالمغرب، كيف ما سمعتوا جروب دو ريشيرش بور لا بروتيكسيون دي زوازو او ماروك، والمعروفه باختصار بالغريبوم، واللي المقر ديالها المعهد العلمي بالرباط. هاد شارجي دو كومونيكاسيون غادي يقوم ببناء التصور العام للاستراتيجيه ديال الجمعيه، غيطور الاليات وادوات الخطه التواصليه ديال الجمعيه ايضا، وهو اللي غادي يصر على محتوى الموقع الرسمي ووسائل التواصل الاجتماعيه تاع الجمعيه. غادي يساهم في التواصل الجيد لا مع الشركاء لا مع الممولين والسلطات وحتى المنخرطين، وغادي يقوم بتهيئ النشرات الاخباريه ديال الجمعيه. عندك دبلوم في التواصل كومونيكاسيون باك بلس 3، كتهضر العربيه والفرنسيه، وكيف ديما الا عندك الانجليزيه راه كتزيد في الحظ بزاف ماشي غير شويه. ممكن متمكن وعارف من تقنيات ديال التواصل، ممكن انك تفعل هذه الخدمه. بالنسبه للمعلومات كامله كما في ديما غتلقاوها في الفيديو على القناه يوتيوب ديال غاديو دوزيام، في الرابط اسفل غتلقاو لو لين ديال الخدمه مع المعلومات ديالها. الخدمه الثانيه كتخص جمعية مغرب التضامن الطبي الاجتماعي، ماروك سوليداريتي ميديكو سوسيال. الخدمة كاينة في مدينة وجدة. هذه الجمعية كتقلب على بسيكولوج كونسلتون او مستشار في علم النفس، ولان هذه الجمعيه كتشتغل ايضا على الراحه وخلق الظروف اللازمه لحياه صحيه للمهاجرين، فالمستشار في علم النفس اللي يخدم هذه الخدمه غادي يصار على الراحه النفسيه والعقليه للمهاجرين، خصوصا مع الظروف اللي كيعيشوها واللي كتشكل ضغط نفسي كبير عليهم. خاصك تعرف الحاجيات النفسيه ديالهم، تتعرف على المشاكل وتخصص المشاكل الشخصيه اللي كيعانيو منها، وتساعدهم في الولوج للخدمات والتتبع النفسي. تصمم انشطه ديال التشخيص والتتبع النفسي، تعرف تحلل المعطيات وتدير تقارير في الحالات وغيرها من المهام اللي غادي تلقى في الرابط دائما اسفل الفيديو. هذه الخدمه بكل بساطه كتطلب منك خبره وتكون بسيكولوج بكل بساطه. انت اللي كتحدد الصالير ديالك، انطلاقا من المقترح المالي اللي غادي تشوفوا كيناسبك وتناقشوا مع الجمعيه. ما تنساوش المشروع بشراكه وتمويل من الاتحاد الاوروبي والمنظمه الدوليه للهجره. ما تعطلش الملف ديالك صيفطو قبل 20 نوفمبر على البريد الالكتروني log@ms2maroc.com، والاكيد جميع المعلومات دائما غنلقاوها على وسائل التواصل الاجتماعي ديال غادو دوزيام، سيرتو الفيديو اللي غتلقاو على لاشين ديال يوتيوب. اش بالك في هاد الخدامين اللي ذكرنا دابا؟ نقدر ندير مانجر دو ترافاي مزيان بصراحه. سي اون بلاتفورم تري امبورطونت هاد ليميسيون هادي بور لا بروسبكسيون ترافاي. كتقرب لي بوست ديسپونيبل لي جون الشباب اللي كيقلبوا على الخدمه، وهذه فرانشمون برافو. وسيرتو لي بروفيسيون اللي ماشي اللي مولفين كنسمعوا، لانه ماشي انك قررتي خصك تكون طبيب. دابا كنلاحظوا انه المجتمع المدني وبزاف ديال الشركات وبزاف ديال الهيئات لا المحليه ولا الوطنيه والدوليه كتقلب على دي بروفيل في مهام اللي مختلفه على داكشي اللي مولفين كنسمعوا. يعني الناس دابا كيقلبوا على فوتوغراف، كيقلبوا على بسيكولوج، كيقلبوا على شارجي دو كومونيكاسيون، كيقلبوا على شي واحد اللي يجري لهم لي ريزو سوسيو. اي سا باي تري بيان، الناس كتخلص مزيان، عندها تغطيه صحيه، وكتكون عندها حتى واحد الفرصه انها تحتك بثقافات اللي هي مختلفه، سيرتو بالنسبه لي زانستونس انترناسيونال اللي كيكونوا فيهم دي زيكيب. فريق العمل كيكون مخلط فيه بزاف ديال الجنسيات. اي كنظن سي لو مومون اننا نحاولوا نفتحوا على سوق الشغل اللي ما كنعرفوش. اي سي لوبجيكتيف ديال بطريقه اخرى نعم دي ميتي اللي ماشي كلاسيك، ولكن ما كنتخيلوش بان الناس ولا لي ستركتور كيقلبوا عليهم. مي فرانشمون برافو. بارك الله فيك رضا. بالارتباط مع الخدمه ديالك، فين نقدروا نقراو هذه الخدمه ديال ماناجر دارتيست؟ فين كتقرا؟ غادي نقول لك هذه المساله هذه. انا في الحلم ديالي كان الحلم ديالي هو نقرا لو ماناجمنت سبورتيف. وانت بديت دي ديمارش مع لو كنام ديال نانت ياك تري بيان بور اون ليسانس ا ديستانس ياك. مع الاسف
ما توفقتش انني ما ساليتيش لها. ماشي ما ساليتش لها، ما مهم خدتني الظروف انني درت نعم. حاجه اخرى وقريت حاجه اخرى وخدمت حاجه اخرى اللي بعيده على لو ماناجمنت كيل سوا سبورتيف ولا حتى ارتستيك. وما كنظنش بان حاليا كاين دي ماناجر اللي عندهم لا فورماسيون ديالهم ماناجمنت ارتستيك ياك. نعم. مع العلم ان بزاف ديال مدارس التعليم العالي الخاصه نعم. كتعطي هاد لا فورماسيون حدها لا ليسونس. يا با دوطخ فورماسيون كيل سوا ان ماستر ولا حاجه وكاينين اخرى. ديجا كاينين بزاف ولا شويه ولا؟ كاينين بداو كاينين هذه واحد المهم كاين واحد شويه ديال الوقت واحد 4 سنين ولا 5 سنين كاين دي زيكول سوبيريور بريفي لونيفرسيتي ما عرفتش واش لا على بروبوزا هذه ولا علمنا لا. وحنا كنوجدوا لهذه الحلقه هذه كنظن انه ما كاينينش دي فورماسيون في لا بلاتفورم اكاديميك بيبليك، ما كاينينش دي فورماسيون اللي موجهه لو مانجمنت دارتيست. كاينين دي فورماسيون اللي نقدروا نقولوا كتقرب لا جيستيون دو بروجي، عندها واحد الاطلالات شويه، ولكن لو مانجمنت ديال الارتيست ولا ديال لاغ باقي ما عندناش دي لا فورماسيون كاين دي زيكول سوبيريور بريفي فوالا اللي كيقريو لا فورماسيون دو مانجمنت ارتستيك حدها اون ليسانس. اون ليسونس، يعني ما كاينش ماستر ولا فين تديفلوبي لي كونيسونس ديالك. حاليا ما كاين على حد العلم ديالي ما كاينش والله اعلم. بالنسبه للشباب اللي بغاو يبحثوا في هذا الجانب هذا اش باش تقدر تنصحهم؟ مثلا الشباب اللي كيشوف في راسو هذه القدره انه يقدر يواكب واحد المسيره ديال الفنان، كي عنده مع الماناجمنت ولا بوتيتر شي واحد اللي قرا الماناجمنت مزيان وفاهم الحيتيات ديال السوق، بغى غير الجانب الفني، باش كتقدر تنصحه باش يقدر يزاوج ما بين لي كومبيتونس ويولي ان ماناجر دارتيست؟ غادي نعاود نقول لك ان اي واحد فينا محتاج ان ريزو، ياك الغيزو كيتبنى وكيتربى نعم ماشي كنلقاوه واجد. واحسن وسيله هي لو تيغان ياك. لو ماناجر دارتيست كل ما زاول وما يحقر حتى طاش. نعم. مع انا كنعقل في البدايات ديالي ما كانش كيعرفني حتى واحد هنا في لاشين بالضبط هنا في دوزام ياك. وكنت كنراقب لان انا بصراحه زاولت هذه المهنه بالصدفه ما نكذبش عليك ياك. وكنت كنرافق فنان اللي كنت بديت انا وياه، هو كان في بدايه المشوار ديالو، انا كنت سالاري ولكن اون ميم طون جيكزيرس معاه. هو ايكو بالفضل ديالو كو جو في سو ميتي اودجوردي بفضل الله سبحانه وتعالى ثم هو. ولكن كنت كنجي لاشين وكنتعلم كنشوف كنراقب مثلا غير لو كونتاكت افيك اون شين، لو كونتاكت افيك اون اجونس دو كومونيكاسيون، لو كونتاكت افيك اون اجونس ارتستيك افيك اون برود. بقيت كنراقب وكنشوف عن قرب ولقيت ناس اللي وقفوا بجنبي اللي نصحوني سورتو وتجنبت الافات غراس بزاف ديال الناس. اكيد يعني ساميتي اللي فيه لي ريسك حتى هو بزاف فيه دو غران ريسك. لو ديرني ريسك هو انك مال نيغوسي ان كونترا. وصراحه كنعقل على واحد لا غراند انيكدوت اللي كنت على وشك توقيع ديال واحد العقد داير مع ايكو، ولكن من حسن الصدف انني لقيت واحد السيد اللي طلبت منه النصيحه وما بخلش عليا بالنصيحه ونصحني ووجهني، وشويه بشويه تعلمت لو ميتي وهذا اللي هو حسن الفد. كنشكرو دابا على ديك النصيحه ديال هذه واحد اون فادير واحد 10 سنين. تبارك الله. شكرا وتحيه للفنان ديالنا الكبير السيد حسن الفد. ذكرتي انه الريزو مهم، يعني شبكه العلاقات ديالك مهمه، وكما قلتي ان ماشي شي باكاج كيجي واجد، خصك تبنيه وتربيه، زائد انك كتما كتقلل من القيمه ديال حتى شي ميتي ولا حتى شي ديتاي، وبتيت ابتي كتكبر عندك هذيك الشخصيه الماناجيريه اللي باغي نقدروا نقولوا، باش ان سيغتان جور تولي بحال رضا وبحال مجموعه ديال لي ماناجر اللي اصلا هما محسوبين على رؤوس الاصابع، لانه كما قلتي لو ميتي مازال قليل في البلاد. اش نقدروا نقولوا للفنانه اللي كيقول لك شوف اخويا انا قاعد بشغلاتي نجيري راسي؟ شوف واش سي بيان سي بروفيسيونيل، واش كتمشي بعيد ولا ما كتمشيش بعيد؟ بصراحه يا با ان موديل كي ان موديل ا اكزيكوتي ولا ا سويفر. كاين بصح شي فنان ولا فنانه اللي عنده القدره انه يسير الاشغال ديالو سواء الفنيه او الاداريه او عدا ذلك بنفسه، ماشي مشكل، ماشي عيب، ماشي بالضروره ياك يعني متاحه. ولكن الا كانت اون ايكيب داغيغ ولا هذا، ربما تا واخا يكون فنان كيسير نفسه بنفسه، ولكن راه عنده اون ايكيب اللي كتساعدو. نعم. ماشي بالضروره يكون ماناجر، وزعما يا با دغيغل. ذكرتي ايكو، حنا ايكو كنعرفوه كايموريست ويعني فنان ماشي بالضروره مغني.
واخا هو كيدير قفشات غنائيه جميله لا ما كيديرش قفشات هو صوت صوت زوين صوت وبيركسيوني زوين. كيفاش رضا كتقدر تزاوج ما بين ماناجر، يعني انت كتجيري الاعمال ديال الفنان اللي هو مثلا كوميدي ومغني وشنا دابا حتى الناس زانفلونسور كاريمون اللي ولاو كيديروا اللي عندهم واحد الحضور ديالهم في لي ريزو سوسيو، عندهم دي ماتيغ ارتستيك كيبريزونتيوها. واش الماناجر يقدر يجيري دي ديسيبلين مختلفه بزاف؟ شوف ما عندوش فيها المشكل. شوف هي كاين واحد لا جيستيون بيراميدال، كاين تسيير هرمي وعادي. اي شركه كنلقاو فيها المسؤول و هو فين كتكمن الصعوبه ولا سي اون فوكاسيون كتعطى ياك. هي خصك تعرف ديليغي لا ديليغاسيون دو طاش ياك، وكتعرف تسير داك ليكيب ديالك اللي معاه خدام معاها نتايا، سواء الفنانين سواء اللي معاك في جنبك دي كولابوراتور ياك، اللي كتقسموا المهام وكل كيعرف يدير حاجه. ومني كتختار ان اليمون اللي في جنبك كيساعدك ولا كديليغي ليه واحد لاطاش، خصك تكون كتثق فيه 100%. ماشي كنهضر ثقه غالبا كتحيلنا على الفلوس، ثقه في الاختيارات ديالو وانت كتحمل مع مسؤوليه ديال الاختيارات ديالو. ماشي كتقول ليه لا وانت درتي انا لا، ماشي تو كوسيون با تو دو كوسيوني لي كولابوراتور ديالك. ودائما كنظن بان سي اون فورمول اللي شخصيا انا معايا نجحت الحمد لله، واللي خدامه مزيان واللي ممكن تنجح مع ناس اخرين سيرتو الا كانوا الاختيارات ديالنا صحيحه. كي قال رضا، شكرا لك رضا على هذه المعلومات، غادي نرجعوا لك، ولكن قبل غادي ندوزو لابيل دوفر. مارش كارير سي لابيل دوفر. المارشي ديال اليوم سبيسيال، الناس ديال لا كويزين اي لوتيلي. عندك تجربه ديال 3 سنين وعندك دي بلون في لا كويزين ولا لوتيلي، عندك تجربه مع الجمعيات والمجتمع المدني، يعني كتعرف ولا سبق لك خدمتي ولا نشطي مع الجمعيات، عندك المام بالطفوله وكتعرف تواصل بسهوله مع الاطفال ومع الشباب، كتعرف تهضر باللغه العربيه والدارجه والفرنسيه. هاد لوفر معموله لك اميسي ديال بابيني، نتمنى نكون تختها مزيان لانها الايطاليه، او ما يفيد امي دي زونفو المعروفه اختصارا باسم اي بي. هذا واحد المشروع سميتو كلنا من اجل الطفوله، وكتقلب على مؤطر ورشات ديال الطبخ من اجل الشباب، من اجل ايضا تسهيل عمليه الولوج ديال هاد الشباب اللي في واحد لا سيتوياسيون صعيبه لسوق الشغل. هاد الفئه المستهدفه هي اللي تشتغل معها في هذا المشروع. المارشي فيه عام ديال الخدمه، ما عليك غير تشوف الرابط وتقدم ولا تقدمي المقترح ديالك الفني والتقني، وما تنساوش كذلك المالي. والله يوفق الجميع. الاشاره كل شيء ممكن يدفع، الخبره وقوه المقترح ديالك هي اللي كتحدد شكون اللي غادي يقوم بهذه المهمه. اخر اجل باش تدفع لهاد لابيل هادي لو 26 نوفمبر 26 نوفمبر 2021 مع 12 ديال الليل. للمزيد من المعلومات الرابط غتلقاوه دائما على الفيديو. سي رضا، الفقره ديالنا كنقلب على خدمه، وجعلنا فقره اخرى اللي هي لابيل دوفر. كنجيبوا المارشيات اللي نقدروا حنا كشباب ندفعوا ليهم. شنو لي مارشي اللي يقدر ماناجر دارتيست يدفع لهم؟ واش كيخدم مع لي زارتيست ولا يقدر هو كي قلتي كشخص ولا كمؤسسه يعني اونتربريز يدفع لدي مارشي؟ واش كاينين دي زوفر دي زابيل دوفر كيدفع ليهم؟ كاينين بحالاش مثلا كاينين دي زابيل دوفر، ولكن انا ماشي مع يعني هذا كيبقى اختيار خاص ديالي. نعم. كنبغي نحترم التخصصات، واللي كيدير شي حاجه يديرها. كاين دي مارشي دو كومونيكاسيون ولا دو ديفانت ولا انا ما جو نو سوي با فان دو سيت بيست. انا كندير لو ماناجمنت ارتستيك، جو في لا برودكسيون دو لايف شو، يعني سواء كانت بالنسبه للمغنيين او الكوميديين. نعم. اللي انا كنشتغل معاهم سي با توجور غانيون، يعني ما كنكرش بان فيها هامش ديال الربح، ولكن سي ميتي دو ريسك كي قلنا في الاول. سي ريسك اي سي بروموسيونيل بور لارتيست. هي من اجل واحد لا بروموسيون دو لارتيست اللي ملي كدير الخشبه ربما كيجيو حوايج اخرين اللي كيعيطوا على داك لارتيست. سي اون مانيير دو بروسبكتي دو. واللي خصنا نعرفوا هو انه كاينه امكانيه انه كما قلنا لو ماناجر دارتيست يقدر يكون هو شخص واحد، كما يقدر توت اون ايكيب، ويقدر يكون اونتربريز كاريمون اللي كتجاري مجموعه ديال الفنانين، وفي نفس الوقت كيشتغل مع الفنان بطريقه مباشره، كما كاين انه يقدر يلبي طلبات ديال العروض اللي كما قلت هذا ماشي هو الاختيار ديالك، مي موجوده هذه لوبسيون هذه بالنسبه للناس. نقولوا واحد السؤال الاخير رضا، واش لو ماناجر دارتيست حاليا في المغرب فيها الفلوس زعما وسا بيرمي انه الشاب يقدر يعجبو هذا الشيء، اللي باسيوني ياخذ لو ريسك ويمشي فيها؟ يعني واش فيها افاق يقدر يربح فلوس؟ باش نجيك بصراحه وباش ما نهضروش افيك اون لونغ دو بوا لغه الخشب، غادي نقول لك هي سي ان ميتي اللي كيمكنك باش تعيش مرتاح. تعيش مرتاح بصراحه. ولا فين ما كاين الريسك بيان سور راه كيكون ما كاينش، ما جو بونس با كو كاين شي دومين ما فيش لو ريسك بيان سور.
بيني وبينك من الاخر كاين الفلوس الحمد لله الحمد لله مستورة بخير الحمد اللهم لك لله. الحمد. شكرا لك بزاف رضا، كنتي معنا في حلقه ديال لو ماناجر دارتيست. شكرا للمعلومات ديالك كامله اللي عطيتينا فيما يخص هذه المهنه هذه اللي كنتمنى انها تكون غنات الرصيد المعرفي دايوغ ديالي. انا الحمد لله تعلمت عرفت بزاف ديال الحوايج. بالنسبه للاخوان والمستمعين والمستمعاتنا اللي كيتابعونا، ما عليكم غير تابعونا كل يوم السبت على الساعه 3 إلى الساعة 4 بالإعادة يوم الأحد من الساعة 9 إلى 10. والأكيد ممكن تشوفونا بطريقة مباشرة لا فيديو sur les réseaux sociaux de Radio 2M et surtout sur la chaîne YouTube 2M Radio 2M. غتلقاو الروابط ديال خدامي، وكنضرب لكم موعد الأسبوع المقبل. نعيش معكم